تحدثنا معكم عن آيات الصيام. وصلنا إلى الآية الثانية. قبل ما ندخل في الآية الثانية ننبه إن بلوغ رمضان نعمة عظيمة. بلوغ رمضان نعمة عظيمة لمن عرف قدرها وفضلها فاغتنم هذا الشهر، اغتنم لياليه، اغتنم أيامه. أما من بلغ فلم يغتنمه فليس في حقه نعمة. وكثير من الناس أيها الكرام قد لا يغتنمونه إما بسبب طول الأمل أو الحرص على الدنيا. الحياة قصيرة، وهنيئا لمن استعد لما بعد الموت. من أعقل الناس يا رسول الله؟ قال أكثرهم ذكرا للموت وأكثرهم استعدادا له. أولئك الأكياس ذهبوا العقلاء، ذهبوا بشرف الدنيا وعز الآخرة. الله يعزنا وإياكم بالطاعة. إذن هذه أول تنبيه. بلوغ رمضان نعمة، وإذا بلغته احمد الله. شوفوا عام كامل، عام كامل ودعنا رمضان العام الماضي، وها نحن على وشك الدخول في رمضان. ما بقي إلا أيام يسيرة ونبلغ هذا الشهر. وكل ليلة وكل يوم في العام الماضي من رمضان اللي ودعناه إلى الآن في الليل نقول باسمك اللهم نموت ونحيا. إذا أمسكت روحنا فارحمها، وإذا أرسلتها احفظها بما تحفظ عبادك الصالحين. وإذا استيقظ الإنسان من نومه يقول الحمد لله اللي أحيانا. عام كامل نموت ونحيا، اللي يشعر واللي ما يشعر. وها نحن أمد الله في أعمارنا، أمد الله في أعمارنا، ونحن في خير في عافية. عسى الله يتم علينا وعليكم والمسلمين ذلك. فها نحن على وشك الدخول. الأمر الثاني، العبادة في رمضان ليست مثل العبادة في غيره. يعني شوفوا في الحديث عند النسائي: أظلكم شهر مبارك جعل الله صيامه فريضة وقيام ليله تطوعا، شهر مبارك تفتح فيه أبواب الرحمة وفي رواية أبواب الجنان، وتغلق فيه أبواب الجحيم، وتصفد فيه الشياطين، وفيه ليلة خير من 1000 شهر. ما في زمان تحصل زي هذا الزمان. بالنسبة لغلق البيبان وفتحها في رمضان، أبواب الجنة فتحها، المراد به إقبال الناس على الطاعة. ما يعني ولا سيرى بالنسبة للكفار، هي الغلق بالنسبة للكفار ولا الموحدين. اللي يصلي واللي ما يصلي تجدهم في المسجد في رمضان، تشوفهم. اللي ما كنت تشوفها في غير رمضان تحصلها في رمضان في المسجد. تفتح فيه أبواب الرحمة وتغلق فيه أبواب الجحيم. تقل المعاصي من الناس. ما تشوف المساجد تمتلي في رمضان خير الناس، وتشوف اللي يفطر الصائمين واللي يقرأ القرآن، وتشوف اللي يعتمر واللي يرافع يديه واللي يسبح واللي يذكر الله. تشوف الناس يتنافسون في الخير، ما تشوفهم في غير رمضان. في مثل رمضان تفتح فيه أبواب الرحمة، تغلق فيه أبواب النيران، تقل المعاصي ويكثر الخير. وما يجد شهر مثل هذا الشهر، ما في زيه. العبادة فيه. شوفوا الصدقة في الحديث: أفضل الصدقة صدقة رمضان. عمرة في رمضان كحجة مع النبي في الأجر. الصلاة السجدة الواحدة في رمضان ب1500 حسنة، في غير رمضان ب10 حسنات. في فرق هايل. يعني 10 ريال و1500 ريال. شوف كيف الفرق. السجدة الواحدة في رمضان تسجدها. ومن هنا العبادة في رمضان ما هي زي العبادة في غير رمضان. لابد تستغلها. فرصة عظيمة لمن أدرك هذا الشهر.
تفتح يا باغي الخير أقبل. يا في سنن الترمذي الحديث الآخر، هذا السنن اللي ذكرت الحديث الأول في سنن النسائي، سنن الترمذي يا باغي الخير أقبل يا باغي الشر أقصر. ولهذا في سنن الترمذي إذا كان أول ليلة في رمضان تفتح فيه أبواب الجنة من الليل، ترى من يوم يعلن يقول بكرة رمضان، تفتح فيه أبواب الجنان، تغلق فيه أبواب النيران، تصفد الشياطين، وينادي المنادي يا باغي الخير أقبل يا باغي الشر أقصر. ولله عتقاء من النار عند كل فطر، وللصائم عند فطره دعوة لا ترد، فرصة عظيمة عند كل فطر، دعوة لا ترد لك، هنيئا لك. الله يكرمنا وإياكم يجعلنا من السعدي عليه رحمة الله يقول لا تدعو بس ببلوغ رمضان فقط، ادعو الله يبلغك رمضان ويبارك لك فيه، يبارك لك فيه بالبلوغ والبركة. ولذلك أيها الكرام إذا بارك الله لك هنيئا لك. طبعا سبحان الله أيها الكرام، أنا ذكرتها في عدة مجالس، يفضل العمل بأربعة أسباب. العمل سواء في رمضان ولا غيره، أول شيء فضيلة العامل، والثانية فضيلة العمل، والثالثة فضيلة الزمن، والرابعة فضيلة المكان، وهذا خاص بالحرم. بالنسبة لفضيلة العامل قال لا تسبوا أصحابي فلن يبلغ أحدكم مد أحدهم ولا نصيفه ولو أنفق مثل جبل أحد. ما أحد يستطيع يصل إلى درجة الصحابة لو يعمل اللي يعمل، لو عمل ما عمل ما يستطيع. خلاص هؤلاء أكرمهم الله بهذه الكرامة، ولا أحد يستطيع لو ينفق زي جبل أحد. شفت المد جبل فيه فرق هائل، فهو لو ينفق الواحد منهم مثل الكف هذا، لو تنفق مثل الجبل ما تدركه. كل من جاء بعد الصحابة في صحيفة الصحابة، كل من جاء بعدهم في صحيفة حسناتهم، أكرمهم الله بالصحبة. كل من رأى النبي صلى الله عليه وسلم وآمن به ومات على ذلك، حتى لو حصل له ردة ورجع، كل من آمن به وصدق ومات وهو مؤمن من الصحابة، رآه وآمن ومات على ذلك هو صحابي. هؤلاء، وطبعا الصحابة على درجتين، لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وإيش وقاتل. حتى الصحابة ما هم سوا، ترى اللي أنفق قبل الفتح وقاتل ما هم زي اللي أنفقوا وقاتلوا بعد الفتح، وكلهم على خير. يقول الله وكلا وعد الله إيش الحسنى، كلهم وعدهم الحسنى. هنيئا لهم هذه المزية، رضوان الله عليهم، هنيئا لهم. وفي واحد مرة قال يا شيخ، يقول لأحد المشايخ ليش ما نكون أفضل من الصحابة؟ قال أنت ما تستطيع أنك تكون مثل جدتك أنك تكون زيها في العبادة وفي الصلاة، خليك من الصحابة. جدتك ما تستطيع أن تسوي زيها. والله كان أجدادنا وجداتنا عليهم رحمة الله الواسعة، والله رأينا أن فيهم ناس يا جماعة مع قلة العلم لكن كان عندهم قوة في العبادة وفي التسبيح وفي القرآن، يتلون القرآن أحسن منا، يتلون كثير ويصلون ويعبدون. قال أنت ما تكون زي جدتك، خليك من الصحابة. الصحابة تستطيع تدركهم، ما تستطيع. شوف يا جماعة أعطيكم موقفين للصحابة، اللي هو عباد بن بشر، عمار بن ياسر. كانوا أظنهم في غزوة بني المصطلق، وهم راجعين قال الرسول من يحرسنا الليلة، فانتدب عمار بن ياسر وعباد بن بشر. عباد بن بشر هو الذي لما خرج هو مع صحابي نسيته، وكان في ليلة ظلماء، حملوا حطبة في الأرض ولعت نور لهم بالطريق، أنارت لهم الطريق، ولما افترقوا كل واحد مع العصا اللي معه نورت له في الطريق. هؤلاء لما قال من يحرسنا باتوا،
في فم الشعب. قال عباد بن بشر لعمار: تبغى ترقد أول ليل ولا أبات؟ قال: أنا متعب، أريد أنام أول الليل. فقام عباد يصلي، ففيه رجل لما مر الصحابة أثناء كذا أسروا زوجته، أقسم بالله أنه ما يرجع لين يسفك دم واحد من الصحابة. جاءوا اثنين الحرس في فم الشعب، فوجد عباد يصلي. عشان تعرفون فضيلة هؤلاء الرجال، يصلي وهذاك نايم، فرماه بسهم فوقع في العضد، في عضده. نزعه ويصلي، تحسب أنه قطع الصلاة، نزعه ويصلي واصل. رماه بالسهم الثاني، رماه بالسهم الثالث، وهو ينزعها وسال الدم حتى وصل إلى عمار وهو نايم بجواره. قال: رحمك الله، ليش ما أيقظتني؟ قال: والله لو لم أكن على ثغر من ثغور المسلمين ما قطعت السورة التي كنت أقرأها. لو تروح روحي. شفتوا كيف الصحابة؟ الله أكبر. والله ما أدري كان حصل زلزال كذا وهجوا قطعوا الصلاة خلوا الصلاة. واللي يشوف كذا عائلة يجد يصلون، هذا لا يشوف والله يقول: والله لو تروح روحي ما أقطع الصلاة. الله ينور قلوبنا بالإيمان. شفتوا فضيلة العامل؟ طبعا في حديث آخر للعامل في زمان الفتن أجر 50 صحابي. قالوا: يا رسول الله منا ولا منهم؟ قال: منكم. أجر 50 صحابي، لكن الأجر غير الفضيلة، ترى في فرق. من صلى العشاء فكأنما قام نصف الليل، ومن صلى الفجر فكأن، لكن الفجر الفضيلة غير العمل. لك أجر مثل اللي يقوم الليل، بس اللي يقوم أحسن أفضل وأعظم، لأن في فرق بين الأجر وفرق بين العمل. فهؤلاء في الفضيلة ما أحد يدركهم. ممكن تحصل أجر 50 صحابي لكن لن تكون أفضل منهم. يعطيك أجر، هذا من الناحية الأولى. الناحية الثانية العمل. أفضل عمل تقوم به في حياتك التوحيد، لا إله إلا الله. والدرجة الثانية الفرائض. ما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه. صلاة، صيام، حج الفريضة، الصيام الفريضة، الصلاة الفريضة، هذا أفضل عمل تقوم به في حياتك. ما تقوم بالليل وتضيع صلاة الفجر. تضيع صلاة الفجر هذه ما تدركها ولو تقوم الدهر كله، فريضة نفسها. تفطر يوم من رمضان لو تصوم الدهر كله ما تلحق الفضيلة يوم واحد. قد تبت وانت تايب تبغى تلحق الفضيلة ما تلحق، لكن تجبر الكسر هذا، لكن ما الفضيلة قد راحت عليك. ولذلك التوحيد والفرائض أفضل شيء تقوم به في حياتك. هذا فضل العمل. الأول فضل العامل، إخلاصك، صدقك، إيمانك، تقواك اللي في قلبك. العامل، الرجلين يصلون جنب بعض، هذا أفضل من هذا، وبينهم مثل ما بين السماء والأرض، هذا خاشع وهذا مسرح في الدنيا. شفتوا كيف الرجلين يصلون الكتف بالكتف، هذا بينهم صلاتهم مثل ما بين السماء والأرض، بحسب صدقه، بحسب إخلاصه. العامل نفسه، والعمل نفسه، التوحيد، الفرائض. أثقل شيء في الميزان التقوى، تقوى الله. كل الناس يستطيعون يجوبون أعمال البر، لكن أصعب شيء ترك المحرمات. هو الحرام اللي يميز الناس، من يترك الحرام ومن لا يتركه، هذا اللي يرفعك. قال: اترك المحارم تكن من أعبد الناس. تترك دانك من الحرام أفضل من 500 حجة. شفت كيف؟ دانك شيء يسير، ما هو بس الله أكبر. أعمال البر سهلة ترى، تصلي، تصوم، تزكي، تحج، ممكن، لكن المحرمات هذه هي أصعب شيء. هذه شفت كيف؟ قال: اترك المحرمات
تكن من أعبد الناس، تكن من أعبد الناس. محرمات. وهذا يقول لك هنا أثقل شيء في الميزان تقوى الله. والله نحن كنا في الحرم قبل التوسعة، عاد الشامية، أيام الشامية وما الشامية، وكنا في الرواق كذا قبل فتح باب العمرة الآن، كان الأعداد معقولة يعني. كنا في العشر الأواخر، كان بجوارني واحد باكستاني جاي من تبوك، فين أنت؟ قال أنا كنت شغال في تبوك. المهم سبحان الله يا جماعة، في العشر الأواخر بعد ما خلصنا التراويح، أظنها في ليلة 26 27 في العشر الأواخر اللي هي الذروة، فلما شاف العدد كبير قال الله أعلم من أكرم هؤلاء عند الله. هذا اللي عليها الكلام، إن أكرمكم عند الله إيش؟ أتقاكم. الله يجعلنا يرزقنا التقوى. أثقل شيء في الميزان تقوى الله وحسن الخلق. حسن الخلق. طبعا إن شاء الله نكمل الدرس الثاني إذا جاء في رمضان، نجي في الظهر، في صلاة الظهر بإذن الله، في صلاة الظهر في رمضان يوم أربعاء إن شاء الله، إن شاء الله إذا قدر الله ذلك. التراويح أنا ما أستطيع، عندي مسجد ما أستطيع أجي في التراويح ولا في العصر ولا شيء. إن قدر الله نجي في الظهر، لأن بقي في أحكام وفضائل وفوائد حول هذه الأشياء. طبعا احنا بالنسبة للزمان والمكان نتجاوز اللي تكلمت عنه في أول حديث، فضل الزمان، وتعرفون تفتح في أبواب الجنة هذا الزمان رمضان، في ليلة خير من 1000 شهر، هذا يسمى فضل الزمان. فضل المكان الحرام وما في مجال لذكر التفصيل في هذا لأنه بيأخذ وقت. احنا سبق وأن تحدثنا عن أول آية في الصيام، يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام، كتب فرض. هذه الآية فيها بيان فرض الصيام، والثانية حكمته، الحكم والحكمة. الحكم فرض، الصيام فريضة على كل مسلم واحد بالغ عاقل قادر مقيم سالم من الموانع. هذه 6 شروط في من يجب عليه الصيام. ما دون ذلك بالنسبة لصغار السن اللي يصوم له أجر، واللي ما يصوم معلش. لكن اللي يجب عليه فرض مسلم بالغ عاقل قادر مقيم سالم من الموانع. الثانية الحكمة، أنا تكلمت عنها في الأسبوع الماضي. الحكمة من أبرز الحكم 3، نعيدها لأنها مهمة. أول فضيلة في الصيام إنه يورث التقوى، كما سمعتم أكرمكم عند الله ما خرج الإنسان من هذه الدنيا بزاد أحب ولا أشرف ولا أكرم ولا أفضل عند الله من زاد التقوى. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. والصيام يورث التقوى. اللي يكون صيامه صحيح يصلح لها العام القادم. التقوى هذه تستمر معي إلى العام القادم، زي اللي يوقف في محطة البنزين ويعبي بنزين ويمشي 1000 كيلو. هذا تزود. تعطيك رمضان هذا محطة قوة في التقوى تستمر معك عام كامل. من صلح له رمضان صلح له العام القادم كله. اللي يصوم صيام صحيح فيه 4 شروط: تصوم جوارحه، ويصوم لسانه، ويصوم قلبه، ويصوم بطنه وفرجه. هذا الصيام الصحيح. أما يصوم كلنا نشترك في ترك الطعام والشراب. فين نفترق؟ في التقوى. فين نفترق؟ من لم يدع قول الزور والجهل والعمل به. كلنا حد يأكل في رمضان؟ ما حد يأكل. كلنا نشترك في ترك الطعام والشراب، لكن نفترق في ترك قول الزور، نظر الحرام، سماع الحرام، الغل، الغش، الحسد، كبر، البغضاء، أمراض القلوب.
هذه اللي ترفع. الثانية جنة، جنة يعني وقاية من النار. الصوم جنة، جنة يعني وقاية من النار ومن المعاصي. سمعتم الناس في رمضان يقل المعاصي، بتشوف الحركة في النهار قليلة، ويوم تغرب الشمس تكب لك المساجد والعالم والطرقات، تشوف الدنيا كلها تنهش. شفت كيف الصيام جنة من المعاصي وجنة من النار، وقاية الصيام. الثالثة من أهم الدروس في رمضان الجوع. إذا غربت عليك الشمس كنت صمت 14 ساعة 12 ساعة صمت لله، وقدامك الطعام والشراب، قل الحمد لله. والله في واحد من الصحابة في الآية 5: أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل. أحل لكم ليلة الصيام. أحل يعني فيه شيء تحريم قبله، يعني فيه كان كيف. طبعا في صدر الإسلام اللي يفطر بعد المغرب ويرقد يصوم لليوم الثاني. أنا أفطرت بعدين قلت خلني أريح شوية، إذا ريحت صوم للمغرب الثاني. هذه المرحلة الأولى. المرحلة الثانية معك إلى صلاة العشاء. إيش اللي حصل؟ كنتم تختانون أنفسكم، وقع ناس على نسائهم في الليل. تعرف المرأة راقدة حولك وشبعان وكنت صائم وتجيك البلاء ويجيك الشيطان، فوقعوا على نسائهم. والثانية القصة هذه الآن قدامك الطعام مع المغرب، قل الحمد لله. رجل من الصحابة شغال في مزرعة من الفجر إلى المغرب، راح عند زوجته قال عندكم شيء؟ قالت والله ما عندنا شيء، ما في طعام، صايم وشغال طول اليوم. ما والله الحمد لله والله لا جوع ولا ظمأ. ما هم يقولون الآن لا جوع ولا ظمأ، لكن هذا راح وهو كل في المزرعة وصايم وجايع. عندكم شيء؟ قالت والله ما في شيء. راحت للجيران قالت بذهب للجيران أشوف لك. راحت عند الجيران تبحث عن طعام، رجعت وقد نام. الله، هذه المصيبة الثانية. رقد واصل الآن الصيام إلى اليوم الثاني، ضحوة اليوم الثاني أغمي عليه من الجوع. فنزلت هذه الآية نسخ، قال كلوا من الغروب إلى الفجر. وإلا كان أول شيء علشان يبين الله نعمته علينا: أحل لكم ليلة الصيام الرفث إيش؟ خلاص في الليل معك من المغرب للفجر. من الأول ما فيه إلا وقت قصير، تعرف على بال ما تفطر تروح تصلي إذا أذن العشاء. وسبحان الله أيها الكرام، نسخ الله هذا الحكم وخفف علينا. إذا غربت الشمس ومعك طعام ومعك شراب اذكر نعمة الله عليك. والله يا جماعة سبحان الله، نبينا محمد طرق الباب على فاطمة كما في المعجم الطبراني. طق الباب قال يقول لفاطمة عندكم طعام؟ والله 3 أيام ما أكلت طعام، 3 أيام. وجاع يعني اشتد عليه الجوع. قالت يا رسول الله والله ما عندنا شيء. بنته رجع
بينما رجع أرسلت المرأة جارتها، أرسلت لفاطمة طعام، خبز وشيء من اللحم، فأرسلت فاطمة بالحسن والحسين بالطعام هذا إلى النبي صلى الله عليه وسلم. العجيب أيها الكرام، الحديث والثاني اللي هو صحيح، خرج الرسول للسكة باللغة هذه. ترى كنا نقولها في التسعينات قبل 1400 وهذا، كنا نقول السكة وما السكة وما السكة، الطريق راحت هي اللغة، ما عاد فيه السكة هذه ما تسمعها. خرج للسكة في الحديث، خرج للسكة، حصل أبو بكر وعمر. إيش اللي أخرجكم؟ قالوا الجوع، أخرجنا الجوع. قال وأنا والله ما أخرجني إلا الجوع. كيف الآن أحد يخرج من بيته جائع؟ اللهم له الحمد. والله أني سمعت قال الله يسقي أيام زمان، الله لا يردها، والله أيام جوع وقمل وظمأ ولا ثوب ولا فراش ولا شيء. احمد الله على النعم اللي أنت فيها، خالك من أيام زمان، والله ما هي بزينة. نعم لما قد واحد شبعان وريان وقد نسي أيام البلاء والجلة ذيك. والله إن كان يقولها واحد شايب لنا في مجلس، قال أيام زمان قوتك لا تموت، ما في تأكل لين تشبع، قوتك لا تموت. يعني الناس معهم ستر حال. والله كنا في الحرم، قال واحد يقول أخي كنا أيام زمان القرية كل القرية عندهم طعام واحد، خبز ولبن، خبز شيء ما فيه 10 أصناف. قال الآن أخي يروح أولادي عنده يحصل على السفرة 12 صنف من الطعام، 12 صنف من الطعام، وتجي تقدم له خبزة كذا يقول أنت فين أنت عايش أنت؟ الناس شابعين وأنت جايب لنا خبز، ما عاد ينفع. أيام زمان كان الحال إيش؟ واحد. لكن الآن الناس قدم يصورون الطعام ويرسلون لك على الجوالات، واللي الفقير واللي ما معه شيء واللي كذا واللي هذا، جت لهم الأمراض والمصائب. الآن يا جماعة إذا جاء المغرب وعندك طعام فقل الحمد لله، الحمد لله اللي أطعمنا وسقانا وكفانا، فكم ممن لا كافي له ولا مؤوي. كم نعم عظيمة تذكر نعمة الله عليك. طبعا أنا كنت أتوقع أن ندخل على آية الآخر الصيام، لكن ما عاد يمدينا، نقف عند هذا القدر. يعني يا دوبك نوصل إلى المكان اللي الحين فيه، باقي تقريبا 40 دقيقة على بال ما نوصل المكان الآخر، وهذا في خير وبركة فيما حصل. أنا كنت أتمنى أن كملنا الآية، لكن التعليقات هذه مفيدة وهي مهمة. أسأل الله أن يرحمنا جميعا ويوزعنا شكر نعمه. اللهم إنا نسألك يا ذا الجلال والإكرام أن تبلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان بعفوك وعفاتك، ونحن في خير وعافية وصلاح واستقامة. اللهم ارزقنا فيه الأمن والأمان والسلام والإسلام. اللهم أوزعنا فيه شكر نعمك. اللهم أعنا فيه على ذكرك وعلى شكرك وعلى حسن عبادتك. اللهم اغفر لنا غفلتنا في ذكرك، واغفر لنا غفلتنا في ذكرك وغفلتنا في شكرك وفي حسن عبادتك. اللهم إنا نسألك أن تجعلنا ممن صام وقام على الوجه الذي يرضيك عنا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من صوامه واجعلنا من قوامه، وعنا فيه على سائر أعمال البر. بارك لنا في بقية هذا الشهر، وبارك لنا في رمضان وبلغنا إياه يا رب العالمين. ارزقنا فيه فعل الخيرات، ترك المنكرات، حب المساكين. نسألك أن تغفر لنا وترحمنا وتعافينا وجميع المسلمين في كل مكان. احفظ هذه البلاد، واحفظ بلاد المسلمين من كل شر، من كل بلاء، من كل فتنة. اللهم ارفع عنا وعن المسلمين كل عذاب وكل بلاء وكل وباء وكل داء. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.